سلام، مرحبا بكم. اليوم جيتكم فيديو جديدة اللي هي دي كورني سكري fourré à la crème pâtissière avec une crème pâtissière sans œufs. بنينة بزاف. فوالا ندوزو المقادير اللي هما عندنا طاس تاع الحليب. فوالا طاس تاع الحليب يكون دافي بيان سور، ولا طاس ترفد 250 مليلتر. وعندنا طاس اون طاس تاع الماء دافي توجور. هكذا نزيدو عليها 2 مغارف كبار دو كويغ سوب دو لوفور دو بيير، صدير خميرة الخبز. وعندنا 2 مغارف كبار تاع السكر. هنا نحركوهم مليح حتى تدخل لا لوفور هذيك مع السكر صدير يتخلطوا بيان. نخليهم واحد 3 مينوت هكذاك تتفاعل شويه برك لا فارين، ومن بعد نزيدو نحطوا عليها نص طاس تاع الزيت، صدير لا مواتي تاع الطاس. هنا نزيدو عليها شويه فرينه تكون مغربله بيان سور، ندخلوها بيان، ومن بعد نزيدو نحطو تاني اونكور شويه تاع لا فارين، ومن بعد باش نزيدو ان دومي باكي تاع لا لوفور شيميك كيما شفتوها، ومغرفه صغيره تاع الملحه، ما تكثروش بزاف الملح. هنا نبداو ندخلو في لا فارين، صدير لا بات تاعنا تكون شويه ماشي جاريه يعني، مي ما تكونش يابسه. هاكي راكم تشوفوا هكذا في لا فيديو. انا لا فارين قلت لكم كنت غربلتها، درت واحد 1 كيلو، صدير 1 كيلو تنحو منه شويه بسيط طاسه. فوالا ومن بعد نوري لكم لا طاس اللي شاطت فيها لا فارين. يا ربي واحد 100 غرام هكاك، ميم با 100 غرام، واحد 70 غرام تاع لا فارين اللي شاطت لي من الكيلو. هنا بعد ما خمرناها واحد اون دوميور، سا ديبون لا تمبيراتور تاع لا كوزين ديالكم، هي لازم دوبلي الفوليوم تاعها. هنا نكسروا لها الخميره، سادير اون ديغاز لا بات. فوالا باش هكذاك نزيدو نخليوها تزيد تخمر اونكور اون دوزيام فوا. تسمى هذا هو العجين تاعها. نديرو شويه زيت في يدينا ونعاودو نغطيوها بيان سور افيك ان بلاستيك نطرشو، ونخليوها تزيد ترتاح تاني حتى تزيد تخمر. سادير تو ديبون قلت لكم دو لا تمبيراتور تاع لا كوزين تاعكم. فوالا شويه زيت برك نغطوها ونخلوها تزيد تخمر اون دوزيام فوا. هنا بعد ما خمرت اونكور اون دوزيام فوا، فوالا هذه هي لا فارين اللي قلت لكم شاطت لي من الكيلو. قلت لكم يا ربي واحد 70 غرام. هنا نبداو نحكمو صدر نقرصو بتيت بول هكا ونحلوها بالرولو، نحلوها بيان تكون رقيقه باسكو تعاود تخمر. كي نديروها في لي كورني نزيدو نخليوها تخمر شويه. هنا نحكمو كوبات، نديرو دي روبون يكونوا فيهم واحد 1 سنتيمتر et demi à peu près. فوالا تقطعو هكذا شرائط، تجيبو لي كورني ونبداو نعمروهم هكا بلا بات، صدير
كيما راكم تشوفوا هكذا في لا فيديو. سي تري فاسيل اي سي تري فوالا. هنا مع الاخر كامل تعبسوها مليح بيديكم باش تشد. وين حبستو هذيك هي وين هذيك هي غادي تجي من تحت باش كي طيب ما تعاودش تطلع. فوالا فوا ابلاتيغ بيان بيدينا. يلا بعد ما نعمروهم كامل نديروهم في ان بلاطو. بيان سور لو بلاطو يكون فيه ان بابي كويسون ولا واللي ما عندهاش بابي كويسون دير شويه تاع الزيت ولا شويه زبده باش ما يلصقوش. فوالا هنا نحكمو ان جون دوف نزيدو عليه شويه تاع حليب هكذا بوغ باديجوني كامل لي كورني تاعنا. نطليوهم كامل بهذاك البيض والحليب ومن بعد نزيدو عليهم شويه تاع الجلجلان. enfin c'est facultatif تحبوا ما ديروش ما ديروش باسكو on va mettre du sucre glace كي يطيبوا. فوالا نخليهم يرتاحوا شويه. entre temps on prépare une crème pâtissière. قلت لكم من قبل لا كريم باتيسير تاعنا ما فيهاش البيض c'est-à-dire sans œuf. فوالا حنا هنا حكمت ريتله تاع حليب نزيد عليها 200 غرام دو سكر كيما راكم تشوفوا هامنيك 200 غرام تاع السكر. هنا نديرو لا كريم بارد في بارد نزيدو 125 غرام on peut y aller jusqu'à 130 غرام. انا درت 125 غرام de maïzena. voilà j'ai fait 125 غرام كيما راكم تشوفوا هنايا. دونك نحركوها مليح بارد في بارد لازم ما نحطوهاش فوق النار حتى ندخلو مليح هذيك المايزينا والسكر ومن بعد باش نجوزوها فوق النار نقعدو نحركو ما نطلقوهاش حتى تبدا تعقد تبدا تنشف. دوك تشوفوا معايا هكذا avec une maryse ou la spatule en bois avec un fouet s'il le faut. فوالا نحطوها فوق النار ونبداو نخلطو ما نحبسوش حتى تبدا jusqu'à ce qu'elle commence à s'épaissir. فوالا هايليك تقالت تبدا تتقال. هي مالغري كو تقالت ونخليوها واحد 1 à 2 minutes c'est-à-dire تبدا تغلي كي شغل تحب دير هذوك لي بول ونقعدو نطيبو فيها باش تنحي هذيك الريحه تاع لا مايزينا. هنا بعد ما وتولي لنا ليس بيان سور هنا انا نفضل نديرها في لو بيتران نبردها في البيتران. اللي ما عندهاش البيتران نديرها في ان بول وتغطيها افيك بابي فيلم c'est-à-dire ديرها او كونتاكت مع لا كريم. دير لو بابي فيلم او كونتاكت افيك لا كريم ما ديروش عالي باش ما تنداش في لا كريم. هنا نزيدو واحد 1 كويير كافي تاع لا فاني با داروم فاني يعطي لها ان بون غو جو بريفير على اون بودر. ونكونو حضرنا تاني خرجنا زبده ولا مارغارين على لافونس c'est-à-dire باش تبرد باش تسخن بلوتو ما نديروهاش بارده. انا هنا درت 100 غرام دونك هنا نضربوها حتى تبرد حتى تولي c'est-à-dire تياد ولا تبرد كاريمون. ومن بعد باش نرميو لها هذيك الزبده. ما عندكمش الزبده ولا تكون عندكم اون شانتيي طالعه انا دي فوا نزيد لها لا شانتيي باش تجي خفيفه تجي بنينه. فوالا هنا نفتتو لها كامل هذيك الزبده كنت تشوفوها كيفاش راهي طريه. لازم الزبده تكون طريه ما تكونش يابسه تكون بدارجه الغرفه. فوالا وزيدو نضربوها حتى تولي اون كريم c'est-à-dire هذيك الزبده تدخل بيان في لا كريم هذيك لا كريم باتيسير. هاد لا كريم باتيسير c'est-à-dire ما تخافوهاش ما فيهاش البيض دونك ما تخسرش و مالغري تقعد برا هكذا سون فريجيدير ما يصرى لها والو.
ما تقراص ما تدورش. باغ كونطخ كي يكون فيها البيض تخافوها. هنا راكم تشوفوا لي كورني تاعي كيفاش طابوا. حمروهم كيما حبيتو. انا حمرتهم هكذا شويه زياده باسكو نحبهم محمرين. جاو طريين الله الله. هنا نحبو من بوشادوي، نديرو ندوي كانلي نعمروها فوالا، ونبداو نعمرو في لي كورني. نكونو حمصنا شويه لي زاموند ايفيلي. انا حمرت شويه لي زاموند ايفيلي باش هكداك ومن بعد نشبحو بهم. فوالا تعمروا كامل لي كورني تاعكم. فوالا ديروا لي زامون ديفيلي ولا ديروا البيستاش ولا سا شوا، الديكور يولي ليكم. نديروا لهم كامل لي زامون ديفيلي ومن بعد راح نشبحوهم. c'est-à-dire on va saupoudrer dessus avec du sucre glace. Voilà. La pâte n'est pas trop sucrée. راكو شفتوني ما درتش بزاف السكر. c'est-à-dire la pâte هذه انا نعتمد عليها بزاف، ندير بها بزاف c'est-à-dire des recettes. Je fais beaucoup de recettes avec. Je fais même du pain avec. ندير لامونا بيها، ندير بون لامونا كي نديرها ندير شويه تاع لافاني. فوالا لي كورني تاعي سون بري. جيسبر يكونوا عجبوكم ولا روسيت كانت خفيفه. ماذا بيا تجربوهم. ما تنساونيش بابوني جيم و تاكتيفيو لا كلوش، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.